واخا يا حكيمي، غدا بغيت نصوم، بغيتك توريني اش خاصني ندير. ولكن راه عندنا ماتش، ومع انت اول مرة غتصوم غتجيك قاصحة شوية، خليه حتى المرة اخرى. ولا بغيت نصوم تشوف بنزيما وانت وكاع اللاعبين المسلمين كتولوا تلعبوا مزيان من كتكونوا صايمين. صافي اللي عجبك. غنوريك اول حاجة، غتصوم من الفجر حتى المغرب. عرفتي بلاتي ما تبقاش على هادشي، غنكتب لك واحد الورقة فيها كلشي باش ما تنسى حتى حاجة. صافي صرعتيها باش ما ننسى حتى حاجة. وانت مالك ياك ما كاين باس؟ وانت اسكت راني صايم، راه ما بغيتش نبقى داوي بزاف. وانت فين غادي دابا؟ وغادا للطواليط راني جاي. ولكن راه اللي كيصوموا راه ما كيدخلوش للطواليط، خاصك دابا تصبر حتى يود المغرب. ويلي ما تقولهاش، حتى حاجتي اللي بغيت نقضيها حتى هي لا. هذا هو الصيام اخاي مبابي. صافي ماشي مشكل نصبر. والله يا خويا حكيمي ما كملت نهارها بزز، وراني قالت لك اول نهار راه غيدوز صعيب. وخويا الماكلة قدر نصبر عليها، ولكن راحتي البيولوجية ما يمكنش. وانت كيفاش راحتي البيولوجية؟ ما فهمتكش. وترى تصيرت اخاي حكيمي، شفت تعيت وانا نمشي للطواليط، واخويا راه فطرت. واش انا كتبت لك في الورقة لقيتي حاجتك كتفطر؟ وعرفت راه ما كتبتيهاش ليا، نسيتيها، راه قالها ليا نايمار. واش انا كاتب لك في الورقة اللي قالها لك نايمار ديرها؟ ترى مطلعها لك يا المكلخ. دابا هو كتب عليا، هي دابا انا ما فطرت ما والو. صافي دابا غير كمل النهار ديالك. شوف والله ما غنخليها في هذاك نايمار بلاتي. فين حكيمي جبتي لي داك الامانة اللي قلت لك؟ صندوق ديال الكرموس اللي قلتي لي راه جالك من البلاد، ولكن راه ما قلتيش لي اش بغيتيها. بغيتك تمشي عند نايمار وتطلع عليه، قول ليه عندنا واحد الكرموس ديال البلاد واعر، كل ما كليتي منه بزاف كتولي طاير في ال terrain. شوف اخاي نايمار، انا كنوصيك ما تكثرش منه بزاف، راه كيدير اعراض جانبيه، وانت ماشي مشكل يكون عنده اعراض جانبيه، المهم غينفعني في ال terrain. ودابا اش غدير معايا؟ غتجيب لي شي صندوق. وانت راه ما بقاش عندي، كان عنده واحد الصندوق وعطيته لمبابي، شوف ماله بغى يعطيلك. صافي انا غنمشي عندك. واخا مبابي باقي عندك داك الصندوق ديال الكرموس اللي عطاك حكيمي؟ باقي عندي. وعلاش بغيتك تبيعو ليا؟ وانت انا ما قادش عليه، عطاليا حكيمي cadeau، راه هو فين محطوط، غير هزو ودي معاك. الله يحفظك اخويا مبابي، والدنيا هانيه ما بيناتناش اصاحبي. وانت هاد الكرموس بنين ود الحرام كتشبعش منه. يا ميمتي كرشي كرشي كرشي. واخا يا حكيمي وتعصمتي يا خويا، شحال مرة كنمشي ونجي على الطواليط ووالو. وعلاش يا خويا ما قلتيش ليا هادشي راه كيعصم؟ انت ما عقلتيش اصاحبي، يا قلت لك راه عنده اعراض جانبيه وقلتي لي ماشي مشكل. وهي عندك الحق قلتيها ليا، ولكن انا ما ديتهاش فيك، ترى راسي قاصح، انا اللي درتها بيديا. صافي غنمشي في حالاتي، ما نقدرش نلعب، غنمشي على الطبيب. ومبابي انت ما حشمتيش اصاحبي، خلينا السيد اصاحبي يضرب صندوقه ديال الكرموس. دابا تخيل معايا يكون مات، هي وفين غنوليو؟ كنا ضاحكين ولاو قاتلينو. وترى رديت لي الصرف ديال ديك النهار، قال لي الا بغيتي تصوم خاصك تدخل الطواليط حتى يأذن المغرب. هو مازال قال لك حتى المغرب وسير للطواليط، وانت راه صمتي بخطره وحده. والخوت وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا اشتراك للقناة باش نزيدوكم الجديد.